حبيباتي، اني عاودت رجعت لكم. كما تعرفوا عندي ماركة تاع نجوى Collection. ناجي نجوى Collection هديه ما نديرهاش tous les jours، نديرها غير كي يكون عيد، مولود، رمضان، مناسبه. ما حبيتش نكبر ال projet تاعي pour l'instant parce que ما رانيش قاعدة له، mais plus tard ان شاء الله. ما تعرفوا درتو باسم بنتي، كي تكبر بنتي هي تتحكم في الماركة وهي دير الماركة اللي حبت. انا pour l'instant حبيت ندير حاجة algérienne، حاجة داخله في les traditions نتاعنا حنايا. راني دايرت لكم méga promo تاع fin de série اللي قعدت لي، دوك نلبسهم نوريكم واش قعدوا لي حبيبات، des échantillons اللي قعدوا لي. انتي وزهرك سيداتي، حسب la taille تاعك، على حساب الموديل لا كي حباتو. est-ce que كاين ما عندكم ماشي هذه ال collection، قعدوا معايا ترقبوا. باش نساه بيت بعيد انا ولاجي بيبي بيبي باش نساه بيت بعيد انا ولاجي بيبي بيبي voilà. كيما راكم تشوفوا في الجلابات قعد لي غير هذا الموديل جاي rose clair. شوفوا كيفاش مخدومة، même من تحتها مخدومة كيف كيف، مخدومة بالدونتيل. شوفوا واقفة، القماش نتاعها vrai تاع جلابه ماشي تاع نيلون. La finition شوفوا ماشي باللصقه، مخيطين، اسمها حاجة originale. اسمها سيداتي كي توصلي جلابه تاعك ولا تكوني برا ما يطيرولكش les pierres، même حاجة شابه ماشي لي حولو. ولا راهي en promo، قادوا لي 7 حبات الاخرين يلبسوا من taille 38 حتى 44. سمعتي وزهرك ما تجيش مزيره، تجي هكا مطلوقه. كانت 750، راني نبيع فيها ب 450. راني شعلت الضوء باش تبان لكم bien. هاي ليك même زويتنات مخدومين مخيطين à la main ماشي بال pistolet لاصقين. كي تحدديها ال galon ما يتكمش، حاجة originale. انا كي نروح نشري القماش ولا نشري وش يخص نجيب حاجة مليحة parce que c'est l'image ديالي، ما نجيبش غير هاكو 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 هاك. كل واحد يلبس قيسو، mais انا ما حبيتش نجيب لكم حاجة تاع نيلون ولا حاجة عيانه نبيعها ب 200,000 ولا ب 150,000. Non، حبيت نجيب حاجة شابه classe واقفة. شوفوا كيفاش واقفة، شوفوا اللي حبت تشري. كاين تاني هاد ال collection نتاع العيد، شوفوا شحال شابه، كاينه même قد نجوى. دخلوا la page تشوفوا كيفاش تجي portée في les photos. Satin italien ماشي nylon، satin italien. انا كيما قلت لكم في les collections اللي نديرهم نخير حاجة المليحه ن présenter بها l'image ديالي. OK كالعادة زبيتنات à la main مخدومين. شوفوا واقفة شابه standard، تقدروا تلبسوها في العيد، في المولود، في المهيبه، في الخطبة، في الحنة، يعرضوكم العشاء. تقدروا تلبسوها en plus مسطوره، même وحده دايرة حجاب تقدر تلبسها وجاية طويلة حتى للتحت. ادخلوا شوفوها في ال privé في la page تاع نجوى Collection كيفاش عامله. ودوك نوري لكم نجوى تاني كيفاش، ونقول لكم les tailles اللي قعدوا تاع الصغار، ونمد لكم ال prix تاع la promo. زينة وديري لا تاعي، ديري لا تاعي وما القبصه البراد يا الزينة وريبي.